السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم شافياس فود. فيديو جديد وصفه جديدة كيف ما عودناكم ديما، اللي هي طنجيه اللوبيا بالحم الراس اللي كتجي معلكه وبنينه ما تشبعوش منها. وندوزو المقادير. بسم الله. كناخذوا اللوبيا اللي درنا ليلة كاملة تفزك، تحميره، البزار، كاس ديال الماء اللي درنا فيه الزعفران الحور، الزيت، الخرقوم، الكمون، مطيشه ديال الحك، سكنجبير، مصير حي، والحم الراس، والطنجيه. كنقرضوا اللحيمات ديالنا اللي كنديروهم طروفه شوية moyen، ما يكونوش صغار وما يكونوش كبار. والشحيمات حتى هي. ومن بعد اللحيمات فاحنا كنديروا اللوبيا في الطنجيه حتى هي. وبالنسبة للكميه فهي كتختلف كل واحد واش بغى. انايا درت 600 غرام ديال اللوبيا، وكي تعرفوا اللوبيا فاش كتبقى في الماء فهي كتنفخ، ودرت نص كيلو ديال اللحم الراس. وبالنسبة للقوام فهو كنديروه كاملو في الطنجيه، الزنجبير، الخرقوم، الثومه اللي نسينا ما قلناهاش في الاول ديال الفيديو، tomate concentrée، البزار، الكامون اللي كنديروه شوية بزيت، والتحميره حتى هي. ونديرو المصير حي اللي كنحيدو ليه اللبابه ديالو، نديرو ليه الجلدة كنحيدو ليه اللبابه. كنحاولو نخليوه شوية طروفه كبار، كنحيدو ليه حتى العلف حتى هو كي تنحيدو اللبابه. وبالنسبة للثومه فهي كتبقى اختيارية، كاين اللي تيبغيها صحيحه، كاين اللي تيبغيها محكوكه. انا كنفضلها محكوكه. كنزيدو تقريبا واحد نص كاس ديال زيت العود، وكنزيدو فوقها كاس ديال الماء اللي درنا فيه الزعفران الحور. كنخلطوها دابا قبل ما نزيدوها الماء باش تحاول القوام تدخل بعضياتو. بحال هكا، ونزيدوها الماء الكافي. وبالنسبة حتى الماء فهو راه كيبقى على حساب ال quantité ديال اللحم وديال اللوبيا. تقريبا الماء تيبدا تيبان لينا من هنايا، الصلاة على النبي، ما كيكونش مغطى عاوتاني، حيت بالنسبة للوبيا وحتى اللحم الراس فهو ما كيطلقش الماء. ونعقدوا لها راسها بورق الزبدة وبالخيط، وسير الفرناتشي تهلا فيها وما يحرقهاش. ونتيوها الفرناتشي ونتلاقاو من بعد الطياب. وها هي بعد ما طابت الطنجيه ديالنا ديال اللوبيا باللحم الراس، فانتم كي تتشوفوا اللحيمات تبارك الله راه طايبين، وحتى المريقه راه معلكه. وندوزو للتذوق. بسم الله. اللوبيا مع اللحم الراس والمصير، داكشي يا سلام. وما تنساوش حتى نتوما تجربوا هاد الطنجيه هادي اللي هي طنجيه بسيطة فيها اللوبيا واللحم الراس، وتخليونا في les commentaires كي جاتكم، وديروا لنا j'aime وبارطاجيو، وتحياتي.